بسم الله. الشفا. تسلم ايدك يا جاسر يا ابني، ربنا ما يحرمنيش منك ابدا. ربنا يخليك يا رب ويديك الصحة، يا نورت الدنيا كلها. ربنا يخليك يا ابني يا رب ويسعدك. امين يا رب. بص يا ام، انا كاتب لك على الدواء كل معاك، ده قبل الغدا، ده قبل العشاء. ما تغلطيش بقى زي المرة اللي فاتت. حاضر. ماشي؟ ولازم تاكلي قبل الدواء يا ماما. حاضر يا ابني. يلا كل ياسين بقى، كل عشان تدخل تنام. انت كمان انت جاي تعبان من نادي جاسر. ايوه عايزاك. حاضر جاي. كل يا حبيبه يلا دلوقتي. حاضر يا نوع، قلت جاي. كل الزبادي يا امي على ما اجي. ماشي؟ حاضر يا ناقصها هي دي كمان. عديدة دي فيها. ايه نوع في ايه؟ عايزة حاجة؟ ممكن اعرف الست الوالدة قاعدة حضرتك معانا لحد امتى ان شاء الله؟ انا امي هتفضل معانا هنا على طول زي ما انا قايلك قبل كده. يا سلام، انت بتغصني؟ انت عايز تغصني يا راجل انت؟ يعني ايه قاعدة معانا على طول؟ عندها بيتها وعندها اولادها التانيين. لما تزهق من هنا وتحب تروح لاولادها التانيين تبقى تروح بكيفها وترجع هنا تاني. ما هو ده بيتها، بيت ابنها. لا والله، بيتها وبيت ابنها ده شغل استنطاع، شغل شحاته. شوفي، حس كأنك سمعت تتكلمي في الموضوع ده تاني. انا مش جاحد ولا ميت القلب زيك. عايز انا اروح ارمي امي في دار مسنين زي ما عملت مع عمك؟ حس كعينك، وده اخر انذار ليكي. فاهمه ولا لا؟ أمي دي اللي كبرتني وعلمتني وخلتني راجل. فاهمة ولا لأ؟ وأنا هوديكي أنتي وهو دار المسنين وأحبسكوا بالمفتاح. مين حضرتك؟ أنا مراد الريدي يا مدام نهى. مش همشي من هنا لو أنت معايا. لازم تيجي تشوفي والدتك. عايز أنا أتكلم مع جوزك أتكلم؟ لا لا استنى. خلاص أنا هغير هدومي وأجي معاك على طول. أنا هستناكي تحت. عايزة حاجة من الدنيا بعد كده. يلا بينا يا ماما. يلا على فين؟ هاخدك تعيشي معايا في البيت. وهنا ماله؟ أنا مبسوطة هنا ومالي يا صحاب، وعندي بنت كمان اسمها عبير. لا يا ماما لا، أنت ما عندكيش بنات هنا غيري. سامعني؟ أنا بنتك الوحيدة. يلا يا ماما هتيجي تعيشي، انا مش هسيبك تعيشي هنا تاني ابدا. مش هسيبك حبيبتي، ما تقلقيش عليا، انا كويسه وخلاص اتاقلمت على العيشه هنا. مش عايزه اطور بنتك حياتك. انت عندك بيتك وعيالك وجوزك وشغلك، ما تجيش تقصي بقى جديد عليكي. يا
لا يا ماما، انت عمرك ما هتبقى عيب عليا صدقيني. قول لها حاجه يا مراد. بأمي، انت مش كنت عايزه تعيش عند لغه؟ اهي جات لك لحد عندك اهي. كنت، بس دلوقتي خلاص. بس ما تنسينيش يعني، تعالي زوريني كل ما ظروفك تسمح. هجيلك يا بابا، هجيلك. انا مش هسيبك ابدا تاني. بس خلاص خلاص خلاص، اللي يريحك يا ماما. انا هسيبك براحتك، بس انا مش هزورك تاني على طول. خلي بالك من نفسك. مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.